عملية البحث عن الناقات الأخرين. عنده كاع هذا لازم يترفد دوكا باش نبدلو بلاصة ونرقدو من هنا. كوكو فرماجو كوكو، هذه هي فرماجو الدجاج. نويرة ساهلة. يعطينا الموطو زعما نطوي، يعطيها لنا نطلعو بها نشوفو كلشي صالح. الموطو نشوفو كلشي صالح باسكو منه ما يبانش. تعرف هذيك تاع تسمع لو سيلونس، تسمع السكات، ولا هذاك المثل اللي عندنا حنا نقولوه في الجزائر زهينه بسكاتك. سكات احساس لا احسد عليه، ماني نحسد حتى بنادم. نتمنى لكم كاع بون الناس اللي تحب الخلوي وتحب السكات وتحب السوسطا وكاع، نتمنى لهم كاع يجوا البلاصه هكذا وحدهم يسمع السكات. يحيى لك هلا سليمان. لا مولي كذا تفريس كورونا والله كل يوم يوميا ياكلوا هكذا. ودي هذا داير هذا تقعد هنا. هذا وين باغي نرقد الليله السرد يحفر باش باش تبقى دافيه تحت. ايوا اروح احفر هنا في المقارب هنا. هذه احنا نديروها في الثلج، تحفر حفره وترقد لداخل. تحفروا هكا انتم عاد في الرمل. احنا ماشي في الرمل، في الثلج، في الغابه. هكا في الثلج؟ في الثلج كي يكون الثلج في الجبل. تحفر الثلج حتى وين تلحق للتراب باش دير باش تنصب الخيمه تاعك ولا ترقد ديرها. بصح الثلج داك يشمخك انت كي دير؟ لا تنحيه الثلج هذا كاع الثلج. ايوا تنحو بالبالا. بالبالا لا برضو لو كان نقول تم نموتو كاع. الثلج ما نقدروش نعيشو فيه. كل واحد وطبيعته. والله كل واحد وين خلقه ربي وين يقدر يتعامل مع الطبيعه اللي يعيش فيها. احنا وين نعيشو لا في الرمله هذه. كانت تدينا التل ما نقدروش للصباح تلقانا موتى. ما تطيقوش نتوما في الثلج. ما نقدروش ليه والو. نديرو لها كيما هاك. جربتهم؟ استنى نجيب الضوء، عطيني تشولاطورش. شعله ديال الصغير فرق التلفيز. ايوا هكذا راه يبان مليح. هكا يبان مليح. يحفر حفرتو باش يرقد فيها، وهكذا لازم تلحق للناشف. الناشف هنا بعيد ما تلحقش للناشف. ندير فيها شوي بوقه هنا ساخنه. باش يذوب. والله لا تاخذك يا حيلي لا قلب. دير بوقه لداخل. لا دير البوقه هنا لداخل تطلق السخانه. الرمل السخون. الرمل السخون هو البوق. هاتي الزفه خاطرك عمك يعرف. هذه البوقه قال لك. هذه البوقه. هذه البوقه قال لك يديروها لتحت يفرشوها محسوب كاين اللي راه تسمى في الكليماتيزور الحامي. الزلافه قال لك باقي يدير. هذه الزلافه يعني. البوقه. صح. ينشر بها هاك البوقه يفرشها لتحت. يديرها يعني فريش نقولوا احنا. راه سيدي يفرش فيها قال. يقولوا اسماعيل معلم. راه يتفور يعني. معلم يا خطك جن والله. وذبحوه هنا. محمد
كويس مريقله مريقله ما نزيدلكش طابي نعطيك طابي نعطيك هذا نعطيك هذا معليش عندي انا حاب نزيد لك نعطيك هذا نعطيه لك عندي انا هذا زياده نعطيه لك ها خليه هي مريقله شو من حياة خطر غدا برا عمل له تمولاحق نتعشى انت وياه هو يعشيك وانت تصبحون على خير صباح خير شيوخ والله غير شيوخ صباح ما بيك شراي الجليد والله غير الجليد ليفيت صالح الشمس دوح تطلع وخاوت انا ناضو ديجا ناضو شعب النار صار ما ينور فصل الصباح اصبر يا خبز هاي لجا وين رايحين وين؟ رايحين منها بجيت لوزين لاحقين بعير لاحقين بعير واحد اخرين ايه هيا بسم الله شو كم جايين قبل الخمس باغي نوخر لهم انا دا واش نشوف الجامع لكن الفازة نتاع البارح هو هنا راه واش شحال يقدر يشد بلا مو؟ انت شحال يصبر لا قاعد يصبر من الخريف قاعد حتى العام الجاي الصيف قريب عام قريب عام يصبر هذيك الجرة قديمة قريب عام بلا مو ايه كاع من دام والبرد دم والبرد قريب ديال الشعار ازرق عندك الصيف من 7 ايام ما يزيدش الصيف 7 ايام ما يزيدش وكي تكون مع ولده هي كيف كيف الولد 6 شهور كيزيد ما يشربش الماء كاع نقول له يروح للشعار لا كيف اللي تروح للشعال نضرمها ما تبراكش ياسر راكم براك عملية البحث لمدة واحد 2 سوايع حنا نحوسو هذا وين لقيناه عاودنا ولينا للقش عاودنا ولينا للكون باش نفطرو نشعلو النار نفطرو كيف نعاودو نخرجو نعاودو نحوسو على واحد اخرين يا سيدي شفت على الخبز فطور كالعادة يوميا هكا قالك هذا الماء هذا قش هذه ماكلة هذه ماكلة هذا المازوت تاعنا وهذه ماكلة هذو كاع ماكلة هذه كاع ماكلة هذه كاع شوفوا تشوفوا هنا ماكلة وهذا المازوت هذا المازوت كيف الأخرى خير
نديكومبيو بون فطرنا سي بون نديكومبيو ندخلو اليوم ندخلو النيعة نديكومبي نو خرجينا القش دوك نتكلو العرض ان شاء الله راكم تمشيو وتولوا ان شاء الله على خير والله ايماجيني هذا وين لحقنا من قبل هذا وين لحقنا بون دخلنا للدار ديشارجينا القش تاعنا كاع وجينا عند واحد عيط لنا في الطريق انا نروحو نتعشاو عندي ديريكت عند خونا لهنايا نروحو نتعشاو عندي من التعب تاع الصحراء من العيا تاع الصحراء من كل خونا احمد هذايا وربي كثر خيره مالك ذاك زازار حاوج براك ها هذا قفا قحله يا خويا ربي يحفظك بارك الله فيك اسمعك وجو مني نروح عند هذايا احمد تفضل كاين واحد الجماعه قالوا لكم المعتز الصحراوي ما تروحش ليه على بالي شكون ما كاش منها والله انا ميطاكو كاع ما كاش منها يعطاك يوفيك ميطاكو قالوا له مدرسه الله يبارك بسم الله الله يبارك ما شاء الله بسم الله الجولة البيضاء اخويا كيفاه شكون اللي هاك راك تدور معنا في اليوتيوب نعم اخويا هاني ويناش كيف انا خايف عنكم راني شويه المعتز الصحراوي هذا هو المرار كاين واحد الجماعه يطاكوا فيها المعتز الصحراوي هذا هو واش قالوا لك الجماعه هذو قال لك يا خويا انتم جماعه المنيعه والو انتم ما ماكمش تاع كرم ايوا يا خويا بارك الله فيك ربي يحفظك خويا الخير يا سيدي الله يبارك يا ربي يا كريم صباح الخير ان شاء الله تكونوا بخير ان شاء الله تكونوا لاباس روحوا فيزيتي واحد لوندروا بسم الله انا اللي لحقت لوندروا هذاك كيفاش لحقت لهنا درت ستوب درت ستوب حطني واحد لهنايا ماشي بعيده بزاف جايه بحال الكاره وين كنت انا كنت في منيعه وحاسي الكاره هذه بعيده 4 كيلو ولا 5 كيلو هكذاك يجوز هذا في الهضره مليح يكون قدام واحد نستناو السيد هو اللي يجي يكسبليكي لنا كلشي يفهمنا كلش انا ما عنديش كاع معلومات عندي شغل المعلومات كيما نقول لك سطحيه برك من الفوق برك هكذا دوك يخرج برك منه ونولي لكم حاجه شابه كاين ناس شابه لهنا كاين حكايه وكاين لي صوار وكاين بزاف صوالح لهنا نستناو يخرج برك Comment vas-tu? Ça va et toi? Ça va Bien? Bien dormi? الحمد لله دشن الهواري بومدين الرئيس الراحل دشن طريق الوحده الافريقيه هذه طريق الوحده الافريقيه هذه هي طريق الوحده الافريقيه من تروح تيميمون واضرار دشنها هواري بومدين قبل الوفاه تاعو بسنه دشنها فيها كامل فيها المسافات بين المنيعه واهم المدن الصحراويه وعندك ثاني اكادير باماكو وانا نشوفوا لا ديستانس ثانيك الجزائر 870 الجزائر العاصمه 870 كيلومتر تيميمون 360 عين صالح 400 من راس 1100 كيلومتر لو بيستولي هذا on a fait un voyage aux États-Unis et avec mon père et monsieur Hadji Chakib. Donc on va dire l'association. L'association, qui a organisé absolument. une sculpture qui montre qui symbolise la non-violence. Voilà. دوكا رانا في المكتبه. الجمعيه تاعنا avant tout c'est une association qui a pour objectif le parrainage d'orphelins. Alors c'est des orphelins qui sont parrainés au niveau de leur famille d'accueil et ici on assure l'intermédiaire entre les parents ou les marraines et les orphelins en question. الحاج العيد جدو اللي هو جدك جدنا الله يبارك هو عالم كبير هنا في المنيعه عالم كبير في المنيعه وهذا الولد تاعو عنده ثاني مكتبه كانت عنده مكتبه في العاصمه مكتبه خاصه مكتبه خاصه يعني بريفي ومن بعد الولد اللي هو هذا خال الولد اسس مكتبه كانت عنده مكتبه صغيره مكتبه اعاره يعني ليست مكتبه بيع مكتبه اعاره الكتب كان يعال الكتب خصوصا التلاميذ لانه يدرس في الثانويه صح كان فيه 12000 كتاب كانت مكتبه من المكتبه تاع العاصمه جبناها لهنا دونك النوايو تاع المكتبه تاع الوالد من بعد بنينا هذه المكتبه ومن بعد زدنا حملات باش نواصلوا العمل هذا ودوك لحقنا 50000 كتاب. كنا عندنا هذه المسافه فقط وهنا كنا مديرين اقسام تدريسيه اقسام تدريس القران تدريس اللغه الانجليزيه
كنا مدايرين دي كلاس مازالكم دايرين ولا خلاص؟ مازال مدايرين اون انجلي مي اون لي ديبلاسي تحت. راه من تحتها. اوكي. عندنا قاعه نديروا فيها تكوينات في اللغه الانجليزيه، تكوينات نديروا دروس قرانيه، دروس في التفسير خصوصا. هنايا نومبر اكتويل دو ليفر هنا 50,000 ليفر. On a un projet de bibliothèque électronique. PDF en PDF. Des livres en PDF, c'est un projet qui est en construction. En cours. En cours, exactement. On met à la disposition des jeunes un site, sur un site, une plateforme pour télécharger des livres selon les domaines classés. Et aussi, si on arrive, Inch'Allah, à scanner les livres qu'on a déjà ici et les mettre à la disposition de tout le monde. شخصيات عالمية دخلت في الإسلام. Comme on reçoit beaucoup d'étrangers, ils peuvent lire des témoignages de personnes, de professeurs, de sommités qui se sont convertis à l'islam. Et pourquoi ils se sont convertis à l'islam. Ici, c'est des livres d'écrivains qui sont originaires d'Al-Golia. Pour montrer aux gens que c'est une région où il y a des gens qui s'intéressent à la culture. C'est des livres, des personnes qui n'habitent pas forcément ici, mais qui sont originaires de Mnea. Exactement. Le Coran al-Karim, في جميع اللغات. جميع اللغات. مصحف كوري، الهوسة، مصحف إسباني، مصحف هندي، صيني. جميع اللغات. هنايا عندنا الكتب المقدسة، القرآن الكريم، لا بيبل، لا تورا، et les enseignements de Bouddha. Donc كامل الكتب المقدسة، ليفرس. هذا القرآن يعني كاين قرآن تاع لغة البراي. الناس اللي ما تشوفش. اللي ما يشوفوش. هنا عندك هذا مصحف فيه 60 صفحة، كل صفحة فيها حزب. يعني 60 حزب. 60 حزب، 60 صفحة 60 حزب. هذا مصحف فيه 2 سنتيمتر. هذا يتقرب بلا لوب هاي. عنده لوب سبيسيال. عنده لوب هاي اللي كاين مورا هاي. عنده اللوب تاع فوالا. اوكي. 2 سنتيمتر. 2 سنتيمتر. صح. هنا مقسمين هادو، حنا نعتمدوا تصنيف مقسم على 3 اقسام. يعني عندك لا كاتيجوري، لا فامي، لا سو فامي تاع الكتابات. واي واحد يحوس الكتاب اللي عنده الفتاه هي اللي تجي هنا. يعني الناس دائما يطلبوا الكتب وحنا نجيبوا لهم الكتب لنا. وهذه دايرين بلاكات ثقافه عامه. هنا فلاسفه ما قبل النهضه الاوروبيه. Ce qui nous importe, c'est développer la culture générale aux enfants. لأن ولاو ما يطلعوش بزاف الأولاد تاعنا باش يكون عندهم أهمية على كل هذه الميادين ويعرفوا بلي احنا رانا en fait on fait partie d'une culture universelle. بلا جامعات يعني عظماء بلا جامعات. يعني الناس qui étaient autodidactes qui sont des savants, qui sont des chercheurs, des entrepreneurs. C'est des exemples de réussite. أحمد ديدات رحمه الله. أحمد ديدات هذا اللي ما يعرفوا داعية بسيد أفريقيا. ستيف جوب. آيفون. العالم الإسلامي. القدماء والحديثين. جابر بن يحيى. عندك مالك بن نبي. ابن سينا، ابن راشد، ابن خلدون. هذا عنده حكاية عندنا هنا في الجزائر. ابن خلدون. على بالك وين؟ ابن خلدون شي بجاية. تيارت. بليز اكزاكتومون في فرندا. هذا القسم العربي هنا وهذا القسم الفرنسي. alors هنا عندنا دي مانuscrits qui sont des trésors. Ce sont des livres. Ce sont des livres. En fait, les revues de l'époque, hein, notamment la revue Illustration, c'était ce qu'on appelle les revues qui met le point, l'Express à l'époque, Kanouhado, où il y a des données très importantes et il y a beaucoup de gens qui font absolument des recherches et qui peuvent trouver des éléments très importants, notamment historiques. 1843. Oui, par exemple. Oui. Talarousse, qui est à Figaro. 1843. Alors ça, c'est un atlas qui date de 1843. Presque 2 siècles. Près de 2 siècles, c'est des cartes d'histoire, exactement. L'état du monde, donc il y a à peu près 2 siècles. هذا هنا تعريف مدينة المناعة. مدينة المناعة قديمة كان اسمها توريت، هو أول اسم تاع مدينة المناعة. اسم ثاني اسم المناعة، بعد الاسم الاستعماري الغوليا، ولكن الآن نسموها احنا نقولوا مناعة لأنه اسم تاع المستعمر يعني مش تاع لي زوريجينال تاع المناعة. الغوليا. Voilà, c'est toujours en rapport avec القليعة، c'est le vieux صار. OK. Le concept تاع le tourisme solidaire. Le tourisme solidaire, c'est-à-dire on demande aux gens
de nous aider, mais en séjournant في les maisons d'hôtes. C'est simplement en venant راهم ديجا يعاونونا في les actions caritatives تاع الجمعيه. تما حاب يقول الناس اللي تجي لهنايا باش تكري ولا باش بور باسي ان سيجور تجوز يامات لهنايا الدراهم هذوك اللي تخلي يخلصوا بهم الاخر نتوما الدراهم هذوك تروح ديريكتومون 100% لاسوسياسيون. الجمعيه لاسوسياسيون فورم الغوليا. Et on fait avec des actions parce que حنا on fait le parrainage d'orphelins mais نديروا باغ اكزومبل عندنا خفة رمضان في رمضان نديروا دي زاكسيون خفة رمضان كاين عائلات عوزة دي فامي ديمونين كاين نخدموا لهم توجور من الدراهم تاع البنغالو اي اوسي دي دون 3 بنغالو كاين 3 بنغالو وفي بنغالو شحال فيهم شومبرا؟ كل بنغالو فيه 4 شومبر وفي الشومبر شحال تلفد من عندك بيرسون؟ شومبر دوبل عندك كاين شومبر سينجل اون اميناج ستاتير اون فامي اللي يحبوا يكونوا مع بعض باغ اكزومبل ان كوبل اي 2 enfants ولا اون بو اميناجي كاين دي شومبر كبار اون اميناجي اون شومبر بور 4 بيرسون تقدر تكون شومبرا تاع 4 عباد يباتوا فيها. اكزاكتومون دونك اون ساداب سيلون لو بيزون. عندك هنايا لا بارتي بور لي زونفون في 1 متر عندك تما 2 متر 2 متر؟ 2 متر. لا بيسين هذه نعمروها من العين ستادي من الماء تاع الحديقه سي لو مينيرال سي دو لو مينيرال ميم لو كي اليمونت لي بنغالو سي لو مينيرال. هذه سي اون شومبر تري بيغ عندي شومبر تاع 3 نديرو فيهم الورد وعندك كل شومبره عندها صاب دو سانيتير اكزاكتومون climatisé avec accès. Oui, mais on a tenu à garder un style traditionnel. راني نشوف كامل بنيها بستيل traditionnel même تجي تشوف هنا في الدنيا قاعدة لهون. هنايا on a commencé le premier projet c'était la bibliothèque. mais la terre هذه كانت سبخة قبل كانت فارغة. On a commencé à acheter des parcelles de terrain à des prix symboliques parce que la terre هذه ما كان فيها والو à l'époque. وبالعقل بدينا نعمروا فيها. Donc le premier palmier qui était, c'est le palmier qui est là-bas. Il n'y avait qu'un seul palmier qui a la parcelle de terrain. Le poisson d'ornement. Il y a plusieurs bassins où les séparent sont les petits, les grands, les femelles, les mâles. La volaille, c'est la partie des volailles, c'est-à-dire les canards et les oies. Comme on n'achète pas d'engrais. D'engrais chimiques, les excréments, c'est le meilleur engrais pour les plantes. Même les mkhal, même on a des arbres, les fleurs. L'engrais naturel, tu as les chèvres, mais encore mieux, tu as les oies, tu as la volaille, comme la volaille. L'engrais, déjà, on serait au بالماء هذا الماء هما يسقوا فيه، حنا نسقيو به la végétation. Alors قول لنا الشيخ حميدو وين رانا ندوكا؟ Alors رانا في القصر القديم c'est le seul قصر في المنيعة. C'est un château qui a 10 siècles d'existence. Il est construit à la base par Chanda, qui sont les premiers habitants d'El Golia. هما اللي يخدموهم هذه. هما اللي خدموا exactement. C'était un château qui occupait beaucoup de monde. Est-ce que je pense d'après واش قريت قبيله في المكتبه؟ C'est les premiers habitants d'El Golia. واش قريت المكتبه واش قبيله واش قريت المكتبه المنيعه على جال هذه باسكو يمنع سي صح. Exactement. المنيع. حسن المنيع فوالا سي بور سا سموها المنيعه. Le premier nom تاع المنيعه c'est Tawrit. Tawrit ça veut dire la colline c'est toujours en rapport avec l'Orsar. Parce qu'il est construit sur une colline. D'accord. Donc كاع اسمه المنيعه جاي من القصر القديم. D'accord. Voilà. L'armée française est arrivée en 1873. Donc en 1873, ça vous fait 33 ans après l'arrivée à Alger. Ça fait 34 ans, pardon. Après l'arrivée à Alger. Et là, c'est une stèle qui décrit c'est un mot qui décrit l'arrivée de la marche française. À votre avis, c'est quoi ça? انا تبان لي هذه وين كانوا ياسوا بكري على لافيل. شكون هما اللي ياسوا لافيل؟ بان لي سولدا. كي لي سولدا دو كي؟ تشعان با تو سامبلومون. نو. Tu devines. وشنو هذا؟ هذا نحكي له هذا. Il a l'air de quoi? Déjà, est-ce que شفت l'architecture اللي تحت؟ Non, مازال. هذا l'architecture تاعو elle est plus récente. L'architecture تاعو par rapport لتحت, donc on va refaire le tour لتحت. D'accord. Vous allez remarquer que la porte, le cadre تاع la porte, il est fait en palmier. Les trucs de palmier تاع النخل. Donc هذا il est récent. هذا il a été construit par l'armée française. C'était utilisé comme une buvette pour les soldats
qui faisaient leur surveillance, qui étaient dans leur poste de surveillance. Et quand ils faisaient les changements de garde, ils venaient ici, ils prenaient des rafraîchissements. D'accord. Cousine تما. Buvette, voilà, كوزينة. ومنا سيتي اون ميم طون ان بوست دو سيرفيونس كانوا منا يعسوا باسكو هذا يعطيك 360 درجه المنيعه كون 360 دوغري دونك عندك و سيتي با اوتون اوكوبي كو ميتنون دونك vous avez accès à c'était un poste de contrôle idéal voilà في un plan général كاين ليطاج تاع لي زيسكلاف من تحت باسكو كاين لي زيسكلاف عندهم مونيكاتو هنايا سي لو بيرسونيل وهنايا هذا سي لا شومبر رويال هذه لا شومبر رويال تاع مباركه بالخاص لا ديرنيير رين اوكيبونت دو شاتو فات اتونسيون برك فوالا هاكشي واش قلت لك هادو البنيان تاع القصر القديم توجور تلقى في الكادر تاع الحيط تلقى القنين حنا نسموها القنين سي الجدع تاع النخله تفضلوا هنايا اون سي انسبيري دو سيت تواتور باش نديروها في الفندق تاعنا في لا ميزون دوت في لا ميزون دوت عندنا السقف كامل مخدوم بالجريد وبالجدع تاع النخل وهذا فو دوفيني تاني شنو مسجد هذا هذا مسجد تاع القصر القديم هذا كان هنا المقام تاع القصر القديم هذا هنايا سي لو كارتي برينسيبال الناس لا ميزون اللي شفناها من الفوق هذه سيدي يحيى تاعنا وهذه هنا الدار تاع مباركه بالخاص هذا سي دي شومبر يعني دو بيرسونيل هنا اون فوا لا سي مالوغوزمون ديتيريوري ولكن نشوفوا اون جينيرال نشوفوا الاركيتكتور كيفاش كانت نيفو ديبوك Alors on n'arrête pas de filmer que tu fais de l'accès. Je mets l'accès à l'Albert. Je viens de trouver l'Albert à l'Albert. سمي لي جوك جنرال. شوف لا ميم اركيتكتور بارتو. بسم الله. Faites attention. هذا هو البيت هذا هابط منا كاين اللي يقول لك 40 كاين اللي يقول لك 80 متر ما كانش زعما وشنو زعما ديتاي ديريكت زعما 40 كاس سي لا ما كانش كاش اللي يقول لك كان شو اون بليس مع اسمه اشاك فوا يطيح فيه الحجر يطيح فيه دونك النيفو تاعو يطلع ما كاش الماء اللي بلو ما كاش نورمال ما كاش اللي بلو يوتيليزابل في مثلي معاه خبير تلاقينا وخديدي بالطريق وظهرت معاه في سقر داك وين تلقى قاشينا ولد بحيلة لا فرق الله فين ترى فيديو تواصل لهنا ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو هذه نتلاقاو في الحلقه القادمه ان شاء الله سلام الرسول عدس ايوه اعطيني شوف وانت ما تاكلش انا كليت كليت وهذا كاع كليت والو ناكل بزاف شويه بس ناكل انا ناكل شويه برك ياك شوف نذوق برك زوق برك هاي مليح انت طيبتو ياك صحه ما حبيتش ما خلاتنيش نصور وشغل تحس باللي شغل حسيت بها ديريكت نقول لك في الكالسونس حسيت بها ولات ما تحملش الغاشي ولا ما تحملش لا كومونيكاسيون سي لا ميم سوز وصلت لي انا زعما كي نتلاقى معاك شي واحد ولا وليت ما نهضرش بزاف باسكو والفت وحدي وليت نحب الكالم وليتش نهضر بزاف بون هكذاك شغل اون فاس لا فيديو ولا اون فاس لا كاميرا نهضر نورمال بصح واحد يجي قدامي هكذا وكان ما يسقسينيش وكان ما يهضرش معايا ما نهضرش معاه